اشنو خاصك تعرف على الاثبات في الماده التجاريه؟ كنعرفوا كاملين بان الاثبات هو الاظهار ديال واحد الحقيقه او دليل امام القضاء. دونك نبغيو نوضحوا الحقيقه ديال عقد او لا عمل او لا ان سيتوياسيون جوريديك كالكونك. واللي عنده الحق في الاثبات هو الاطراف ديال الدعوه او لا القاضي من تلقاء نفسه دو فيس. دونك في الماده التجاريه المشرع المغربي كينصنا على حريه الاثبات، وذلك في الفصل او الماده 334 من قانون التجاره، حيث كيقول بان تخضع الماده التجاريه لحريه الاثبات لا ليبرتي دو بروف. ما بين وسائل الاثبات اللي كاينين في الماده التجاريه لي دوكيومون كونطابل او لا الوثائق المحاسبيه. هذه الوثائق المنصوص عليها في القانون 988 المتعلق بالقواعد المحاسبيه للتاجر او لا لي زوبليغاسيون كونطابل دو كوميرسون. دونك باش يمكننا نلجؤوا للوثائق المحاسبيه خاص توفر مجموعه ديال الشروط. parmi ces conditions ان كونفلي اونتر دو كوميرسون، نشوب نزاع بين تاجرين. دونك حيتاش ما يمكنناش نطبقوا هاد الوثائق المحاسبيه على واحد اللي ماشي تاجر، دونك سي ايلوجيك. وثانيا خاص تكون لا كاليتي كوميرسيال دو لاكت كوز دو كونفلي. دونك الصفه التجاريه للعمل المتنازع عليه، خاص يكون العمل هذا العمل اللي دارنا الصداع يكون تجاري وكيكون ما بين لي زاكتيفيتي او الانشطه التجاريه او الاعمال التجاريه اللي منصوص عليها في مدونه التجاره لو كود كوميرس. من غير هاد الوثائق المحاسبيه كاين عاوتانيك لي فاكتور، دونك اولا الفواتير بالعربيه. دونك هاد الفواتير باغ اكزومبل كيكون واحد جوج ديال التاجرين داروا واحد العمل تجاري، خاص تكون عندهم واحد لا فاكتور كوم كوا راه وقع ان اكت كوميرس ما بين هاد التاجرين باش يثبتوا الصحه ديال هاد ديال الواقعه. كاين عاوتانيك البرقيات والمراسلات، دونك لي كوريسبوندونس لي تيليغرام بحالاش لي دي زيميل ولا دي ميساج خاص يكونوا ضروري، خاص يكونوا كتابه. دونك ان كوميرسون كيرسل لوطر كوميرسون ان ايميل على حساب داك العمل اللي وقع عليه النزاع. في بعض الحالات تخصنا تكون الكتابه او النشر القانوني ليكريتور اي لا بوبليسيتي ليغال، وخير دليل على ذلك هو الاصل التجاري او لا في التصرفات القانونيه المترتبه على الاصل التجاري. دونك لي زوبيراسيون ريلاتيف او فون دو كوميرس نوتامون لا فونت دو فون دو كوميرس. عقد بيع الاصل التجاري، عقد بيع الاصل التجاري خص يكون كتابي وخص تم النشر ديالو. علاش؟ باش يترتبوا عليه واحد الاثار اللي غادي نشوفها من بعد في دوطخ فيديو ولا في لي زوطخ كونسيبت ديال جوريس براتيكا. وماشي غير في الاصل التجاري، حتى في الاوراق التجاريه لي زيفي دو كوميرس بحالاش الشيك كوم ديالها سند الامر لو شيك لا ليتر دو شونج لو بيان اوردر. الاشكال اللي تطرح او لا بروبليماتيك هو من تيكون عندنا ان اكت ميكست، سيتادير ان اكت كوميرسيال اي سيفيل انتر ان كوميرسون اي نون كوميرسون، عمل مختلط ما بين تاجر وغير تاجر. دونك في هذه القضيه المشرع المغربي في الماده الرابعه قال لك بان تطبق القواعد القانونيه بالنسبه للتاجر ولا يمكن ان تطبق بالنسبه لغير التاجر. ما يمكنناش نطبقوا قواعد ديال القانون التجاري لواحد اللي ماشي تاجر، دونك الا كان نص خاص تكون عندنا اون ديسبوزيسيون سبيسيال. دونك الاثبات في هذه الحاله كيكون بالشكل التالي. si c'est le non commerçant qui veut faire la preuve, il peut utiliser tous les modes de preuve prévus par le droit commercial. Donc إلا كان الطرف الغير تاجر غادي يدير لنا الإثبات عنده الحق في جميع وسائل الإثبات. Tandis que si le commerçant pour contre celui qui l'acte est civil, il est tenu par les règles de l'article 404 du DOC. Donc مقيد بمقتضيات الفصل 404 من قانون الالتزامات والعقود اللي هي القرائن، الشهود، اليمين، الكتابة إلى غير ذلك.